كاين فرق. ما تقولش يا بيلينغهام هو زيدان ولا هو غاريت بال ولا سميتو، الله يرضي عليك، راه كاين فرق. هادو العقلية ديالهم دراري في التصرفات ديالهم. شوف الله يرحم باك، قلتي كلمه. انا غادي شوف، انا نقول واحد القضيه، هادو عقليتهم وداك الشيء، ناس كيتمشاو بواحد الطريقه. شوف، دا ريال مدريد دوزات الشخوشه ديال الشخوشه، عمر شي ما كان كيتسمع. تقولش دابا جبتي لي انا هادو تعطيهم قيمة اكثر، هادو حقا. ماشي نعطيهم قيمه، هما سي محمد، هادو ما انا بالنسبة لي هادو القيمة ديالهم هي ال terrain. طب مبابي دابا راه كتضيع في راسك، راه الناس كدي في راه باريس سان جيرمان غتدخل عاوتاني، راه الا دات تشامبيونز ليغ راه غيولي ديك زاير ايمري وديمبيلي وداك الشيء احسن منك. الله يهديك، وراه هما ال championnat ما كيلعبوش على، راه كيديوها بينهم مغمضين. تعطيني مثال بهاد اللعابه بحال ما شكون هما هادو؟ هادو بالنسبة لريال مدريد، ريال مدريد كبيرة عليهم. هادو ناس دراري، انا كنقول لك العقلية ديال هادو والتعامل ديالهم وكورتهم بزاف عليهم هذوك اللي دازوا في ريال مدريد. اما ريال مدريد دازوا فيها الشخوشه، هما براسهم عارفين ال club، يمشيو يشوفوا التصاور شكون اللي داز تما. بركة عاملين نقولوا راؤول وبوتراغينيو، نقولوا واحد هادو مال هادو تقدر تمشيو تا ريدوندو. شوف السي محمد، هادو كيمشيو راسهم. زيدان الى يومنا هذا كتشوفوا في شي بلاصة؟ ها كتشوفوا ليه شي حاجة وكيقول لك انا راني هنا؟ والله يهديك، روبرتو كارلوس كتشوفوا ملي كيكون معروض دير la veste. هو في الادارة ديال مدريد دابا. لا والكرافات. وجالس كتشوفوا. ما كتشوفوهمش هادو، ما كتشوفهمش. راه بالنسبة لفيغو la même chose، هادو الناس كيجيو تيجلسوا، زانيتي مع سميتو كلهم، سميتو. نيدفيد. نيدفيد. روي كوستا رئيس بنفيكا مثلا. راه الناس شوف، راه المعاملة ودماغ هادو الناس كان عندهم العقل وكانوا ناس هادئين ولعبوا الكره، لعبوا الكره نيت. ودابا حنا ولينا خرجنا على النطاق ديال الكره وغادي نقولوا نكسبوا الشهرة ما عرفت باش، بشي حاجة اللي هي. للاسف كاين عقليات بحال هادو. كلاسيكو كان مستحق لبرشلونة ولو بالغيابات. البارسا يتوج لاشاره هاد المشاكل كلها، البارسا من اربعة ديال لي ليغا خداو ثلاثة. هو علاش بداك الشيء اللي عاشوه المشاكل. exactement، وخداو ثلاثه. كاين كاين تفكير في الشامبيونز ليغ. البارح السي محمد، راه ملي كتشوف الوجوه هذوك الوليدات راه كلشي باقي صغير. وواحد اخرى المدرسه، وغادي اللي غيستافد منهم دابا شكون؟ هو الفريق الوحيد في العالم اللي موفق انه يكون فرقه كبيرة من المستوى ال haut standing وكيلعب اللعبة ديالو، وهذا هو الحاجة الصعبة اللي دايرها برشلونه. زوينة هذه، راه كلشي كيتمناها، كلشي كيتمناها السي محمد، كلشي كيتمناها. برشلونة بطل مستحق وفريق ممتع بمدرب رائع سميتو هانسي فليك، هذا المدرب الالماني اللي لعب قبل اليوم من وفاه الام ديالو بين لعابه في الرياض. الاب ديالو. الاب ديالو عفوا، وقال اللعابه الاب، فهو عزوه في الاخير. البارح باس الماتش وباقا التعازي. كتجي لهانسي فليك المدرب الالماني ل FC برشلونه. هذا عن كلاسيكو الارض كما يسمى، هو كلاسيكو البارسا والريال. كان معلومة خاطفه، هضرتي على جود بيلينغهام ولا عنده الاخر، عارف خو شنو سميتو، جوبي. فهما باش تعرف بالعقليه ديال اللعابه وحتى والديهم مشاو للادارة وداروا طلب رسمي للادارة ديال دورتموند. علاش؟ قال لهم ما خصكمش تبقاو تعيطوا لي بديك الطريقة اللي كتعيطوا لي، الوليد ديالنا سميتو جوبي، فخصهم. هادشي حقيقي باش تعرف. وراه حتى بيلينغهام ديال الريال راه الاب ديالو مشى عند بيريز وقال لي ولدي خاصو يبقى يلعب. قال لي ولدي خاصكم ديروا لي التعامل اللي كديروا لمبابي، ما ديروش لي ذاك التعامل اللي وهذا هو اللي قال المصطلح جميل، قالوا الحاج. هذه اللي كتهضر عليها انت école هذه. هي اللي قال الدراري. هكا كاين في les écoles، في les écoles كنقبلوا les parents يمشيو عند المدرب ولا المربي وتيقولوا لي بغينا ولدنا ولا هذا، كتجي مع الدري عنده 7 سنين ولا 8 سنين. كيبقى فيك مثلا. ودابا هذا adulte قداش هو ملياردير. ونمشي انا مولا با ونقول للمدرب اسمح لي. راه تشافي الونسو فاش غادر قال لهم لعب دراري. قال لهم ما كنتش كنظن انا غنجي ندرب في حضانة ديال الاطفال. شوف، انا راني سابق، حنا راه السي عدنان. هضر معاك بلغه الكره، هضر معاك. انا راه الحمد لله عندنا واحد الشوفه عطاها لنا الله بحكم يعني داك الشيء اللي شوية كيف كنقول دائما، ما تعرف ما يدوز عندنا الدكاكه، راه كيبان بان هذاك الشيء ماشي بغا شي واحد يقول لهم فهمتي، راه حنا عارفين اش واقع. الفرقة كتعذب لانها فيها ناس المستوى ديالهم، التفكير ديالهم شوية ما عرفت فين.